اجى الدوام، العطلة خلصت، غمض فتح خلصت. شنو المطلوب مني؟ المطلوب مني ادرس واقرا واتابع وابيض وجهي ووجه اهلي اللي دا يتعبون علي من الصبح لليل، الام، الاب، اخوك الكبير، اختك الكبيرة، كلهم ذولا ترى دا يتعبون على مودكم خطيه. فهلا تنهلا بيهم، وهذا مستقبلكم. راح تقولوا لي استاذ عندنا ظروف، عندنا مشاكل، عندنا كذا، عندنا كذا. هو منو المرتاح؟ منو اللي ما عنده مشكلة؟ من ابسط انسان الى كل انسان باعلى المناصب واكبر المناصب، كلهم عندهم مشاكل، وخصوصا المتكلم كل عندها مشاكل. بعد الحل شلون استاذ؟ هنا نخليها على الله. اثنين، الهموم والمشاكل خليها ورا ظهركم. شو تخلون قدامكم؟ كلمة واحدة، مستقبلي.